ولخي خلي جمر بعين بيده، بس لا يقلهم ما اريده. ولخي خلي جمر بعين بيده، بس لا يقلهم ما اريده. النشر والبث الشبكية عباس الموسوي. ولك ضعفان كله صاير شواي، بالقوة ابلع مجعة الماي. احبكم بس على يزعلكم، من موتين من موتين منيكم مثل اللي يحبكم، ويا ابو يا ابو. ولك صارت امنيتي موت غالي، رايد لحجة ابكي على حالي. انا اللي قضت حيل الليالي، مش على بال الشغل بالي. النشر والبث الشبكية عباس الموسوي. قلبي ملهيد رايحة عزازة، مشقوق نصين بقزازة. ولك قلبي ولك قلبي من احد راحت عزازه، مشقوق نصين بقزازه. عوفني شلون اخاف مو زين، اي والله عين بصورهم وابكتك عين. ولك طردت الباب تريد رجلي، ويا ابو يا ابو. النشر والبث الشبكية عباس الموسوي. عوفني شلون اخاف مو زين، عين بصورهم عين بصورهم وبجتك عين. طردت الماي بتريد رجلين، بالدين ما مشنوم والدين من قتل جاي محضر شموع، كان اسم كانك صار الاسبوع. هلا هلا، هاي حسب طلبات مروان الخليجي. هلا سي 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 يدوى. العريس العريس شي. هلا غصبا غصبا علي الفراق، غصبا علي غصبا علي الفراق. النشر والبث الشبكي عباس الموسوي. ابقى نحن من واشتاق، غصبا علي غصبا علي الفراق، غصبا علي مو بيده حن واشتاق، غصبا علي باخر الدنيا ودار، لازم نجيكم بأديار. لو باخر الدنيا ودار، لازم نجيكم بأديار، ونطفي نار الأشواق، غصبا علي ونطفي نار الأشواق، غصبا علي. والبث الشبكية عباس الموسوي. روح دعدوش. ماكو حدا، لا تخاف. اكيد وهذا اسد عيون معرسنا سلوم، تعال شفتك بس مره واحده. والعريس تعال ونسنا جا رمضان، وهذا المعرس يقول انا جاي. يلا شدوها للعريس سلوم ال عداي، وهذا اس الملك يا صوفي. يلا العريس لعيون كل الحضور. سويها وهاي من العريس ورا الفطور اجيك. صاحب دعوتنا صفاوي يقول الفرقة الموسيقية اردوا ونسهم من نار رمضان. هلا كل الحضور. تعال مؤسسة الفاطمية. تعال صوفي. السيد مصطفى الغرابي تعال هنا يمي. وينك يا سيد مصطفى؟ اكيد صاحب دعوتنا الملك انت وعوجيتك فدوى روحك. يقول رقصك حلو ترقص هناك ليش؟ هلا هلا هلا. عيون الغرابات سجاد ال والناس، زياد البدو اخوي، علي رزاق، كل اخوتي وربعي، عوني. النشر والبث الشبكية عباس الموسوي. احلى زيرجاوي، ابو علي زيرجاوي، هلا ابو جوري، حسان الغالي، كل الحضور، صلاح مهدي واخوته، كل الحضور، حسين رزاق، هلا وبعد حسين رزاق بس دموني. ماكو ما ترجع والله. مصطفى الغرابي يقول تعرف تكيف. وهذا صفاوي صاحب دعوتنا الملك حبيبي. هاي مردوده من الساده الغرابات. حتى العوجيه تشبه. احلى الفرقه الموسيقيه. فناننا مصطفى مني لك انت الغالي، سيد محمد الموسوي، سلومه العداي وعمامه، كل الحاضرين. وينك يا ابو علي زيرجاوي؟ عفو الموبايل وتعال يمي. لعيون ال زيرجاوي. هلا تعال. مرتضى هاجر. او التليفون. امير حسين. عيون زيودي بغياب حسن علي، وبعد حسن علي حاضر ويانا ان شاء الله. شيل ايه ايه. هلا هلا. قلت لك حتى العوتشي ياخذها يمه. اس اس هاي باسم ضحى، بعد روح ضحاوي. ايه اسمع خادم خادم يلا فيها هي هاي. اسمع هذا اس جماعة الاخير، آن ناشي، أهل سومر، كرار أبو علاهن، الحضور، وزياد البدوي. بيها بيها بيها. هلا اسمع ايه. كنت امشي باول سام شو حسيت علي. اكيد هاي مهداة العباس والي الغالي فنان الكبير. كنت امشي باول سام شو حسيت علي، وصف اصبحت مكروه جيجي بخالي. جيجي بخاني جيجي بخاني جيجي بخاني جيجي بخاني. وصفة أصبحت مكروه، وصفة أصبحت مكروه، جيجي بخاني. هلا اي اسمع موت يا اموري، هاي من ابو جوري، عيون سيد محمد، سيد مصطفى ابو جوري، كل الحضور، مرتضى هاتف، مرتضى هاتف، سيد مصطفى، سيد مصطفى، سيد محمد، حكيت الباقي، الغرابات الاعلام. يقول الكيث مردودة باسم سيد محمد. هلا سيدنا سيد محمد. اسمع اسمع اسمع. صح الفلوس اليوم عازتها عازة، ولك ما يا ابويا يا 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 بس ما شفت دينار شايل الجنازة. هاي مردودة. احلى سيد محمد سلوم، كل الحضور، ابو علي الزيرجاوي، مرتضى هاتف. يقول اني ابقى اني الصديق الوفي السيد محمد. وشالت جنازه، شالت جنازه، شال الجنازة، شال الجنازة، عمرك شي بدينا، عمرك شي بدينا، شال الجنازة، عازتها عازة، عازت عازة، صحي الفلوس يا مروان العادلي. طولنا معزوفة العريس، يلا يبدن ويع وتموت ريلي. هاي التحية مردودة من ابو علاء، ابو سعد البركي، ابو سعد، عيون ابو سعد البركي. الحضور ابن يعرب يتدلل علينا. هلا ساعة تلوى وساعة ادري، ساعة ربيعهم ساعة يا مدري، الما يسوى ساعة انطيت عمري، بيت بصعين بشليلي، يبني قومنا على عالي، ساعة تلوى وساعة ادري، ولك ساعة ربيهم ساعة ساعد ربيعهم ساعة مدري، الما يسوى ساعة انطيت عمري، ذبيت ذبيت فصعيلي بشليلي، وجبني قومنا على حالي، يا طلبت المغرب ثجيله، ولك لا يراد لا يراد لا بي حيله. ثار ثار القلب مبيوق باقه، والما يخدم شتل عروقه. ثار ثار القلب مبيوق باقه، والبايقه مقطع عروقه. ولك يا فشلة اللي ينكسر سوقه سوقه سوقه. هذا نبو سعد البركي، بيت ناشي وبعد بيتان ناشي. عبد الامير البركي، كرار ابو علاهل، النشامه، ابن يعرب. هلا صديت لعيونه وخزرني، قال ايش تبي؟ قلت له ارد اغني. قال ايش تبي؟ قلت له ارد اغني. قال ايش علي؟ قلت له اتلعني. ولك وبلش يحط باليوج عني. هلا لو ملكة الممنوع عد الله والدين، شاه رجلي صار ويا القديم، ويا القديم، ويا القديم، ويا القديم، ويا القديم. شاه رجلي صار، هسه رجلي صار ويا القديم، ويا الله ودي، عد الله ودي. لو ما الكاتل ممنوع، ها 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 لا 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 يا ها ها ها. يحلى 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 السهر هاليوم، كلش يا الاحباب، كلش يا الاحباب. يمنا اللي يحط على الراس علينا ابو طارق. هلا.